ازيكم؟ معاكم الشيف بطوطة. النهاردة هنعمل منين بقى بالعجوة، بس بطريقة سهلة جدا، وهيبقى دايب دوب كده. بصوا، تحفة، مغذي جدا وجميل. اعملوه وكلوه مع الشاي، خطير. بصوا المنين عامل ازاي، يجنن، دايب وناعم كده، بيدوب. بصوا روعة. ما تنسوش لايك للفيديو والاشتراك في القناة. اول حاجة عندنا نص كوباية لبن حليب ساقع، عندنا نص معلقة صغيرة خميرة فورية، ومعلقة صغيرة سكر. بنقلبهم كويس مع بعض ونركنهم على جنب. بنتأكد ان السكر داب معانا خالص في قلب اللبن. نركنهم بقى على جنب. عندنا 300 جرام دقيق كحك وبسكوت، نص معلقة صغيرة ريحة الكحك. مفيش ريحة الكحك خلاص عادي، ممكن تستبدلوها بشمر، بأي حاجة. عندنا ربع معلقة صغيرة ملح، وعندنا معلقة كبيرة سمسم. 100 جرام سمنة بلدي، طبعا لازم تكون مقدوحة، و50 جرام زبدة. بننزل بيهم على طول، ولازم نبس الدقيق كويس جدا بالسمنة والسمسم وبالسمنة والزبدة. بصوا بقى زي الرمل كده اهو. بصوا لازم يتشرب كويس قوي. هنجيب بقى نص كوباية اللبن اللي احنا دوبنا فيها الخميرة، ونبتدي نعجنهم مع بعض. المقدار مظبوط ما شاء الله، فامشوا بالخطوات بالظبط، هيطلع معاكم حاجة ناجحة جدا وجميلة. بنلم العجينة، ما بنقساش عليها في العجن، كده كده احنا مستخدمين دقيق الكحك والبسكوت، فمش بتنشف مني. اهي كده بقت جاهزة. هنغطيها ونسيبها 10 دقايق بس، مش بنخمرها جامد. عندنا بقى العجوة بتاعتنا. بنجيب قالب عجوة جاهزة عادي، بنحط عليها شوية سمنة، وبندعكها كويس جدا مع السمنة. يا طرية معايا اهي وجميلة. كده بقت جاهزة. هبتدي بقى اعملها صوابع رفيعة وطولية كده، علشان تسهل عليا في التشكيل. ممكن طبعا مرحلة العجوة دي نعملها قبل ما نجهز العجينة، مفيش مشكلة. دلوقتي بقى بنجيب العجينة بتاعتنا اهي، بعد ما جهزنا العجوة وسيبناها لمدة 10 دقايق. هنبتدي بقى نقطعها ونشكلها زي ما موضح في الفيديو كده. بصوا العجينة طرية ما شاء الله، بتمشي معايا بكل سهولة. ويا ريت اللي لسه محطش اللايك وما اشتركش في القناة يحط اللايك ويشترك في القناة، علشان تشجعونا ان احنا نقدم لكم وصفات اكتر. بنحط بقى العجوة بالشكل ده جوه العجينة بعد ما فردناها، وبنلف العجينة عليها بالراحة في منتهى السهولة. بس كده. هنقطعها بقى. بنديها بقى شرطتين كده من فوق، علشان ايه؟ تبقى شكلها حلو معانا. بنكمل بقى لحد ما نخلص كل الكمية اللي عندنا. طبعا تقدروا تضاعفوا المقدار براحتكم على حسب الكمية اللي انتوا عايزينها.
بنرصه بقى في صاج. الصاج ده مش بيبقى مدهون، انا مش ببقى دهناه عادي لان هو اصلا مليان سمنه كفايه، فخلاص فانا مش محتاجه ان انا ادهن الصاج. في فرن بقى سخن على درجه حراره 180، الرف الفوق بندخل المنين بتاعنا، وبعد كده بنهدي النار علشان ياخد لون حلو متساوي معانا. ان شاء الله تجربوه، ان شاء الله يعجبكم.